بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أفضل الصلاة وأتم التسليم. أما بعد، صاحب المعالي السيد سردار محمد يوسف وزير الشؤون الدينية والوئام بين الأديان في جمهورية باكستان الإسلامية، صاحب المعالي السنتور الدكتور حافظ عبد الكريم بغش أمير جماعة أهل الحديث المركزية، أصحاب المعالي والسعادة والفضيلة، الأخوة الحضور أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يشرفني أن أشارككم في هذا اليوم في هذا المؤتمر الذي يعقد تحت عنوان خدمة الحجاج، الدور البارز لحكومة المملكة العربية السعودية وجمهورية باكستان الإسلامية، التي تنظمه جمعية أهل الحديث المركزية بقيادة السنتور الدكتور حافظ عبد الكريم بغش. وبهذه المناسبة أود أن أعبر عن تقدير العميق للجهود المبذولة من قبل القائمين والمنظمين لهذا المؤتمر، حيث أن تضافر جهودنا وتبادل خبراتنا يعد خطوة هامة نحو تحقيق المستوى العالي والمطلوب والمنشود لخدمة الحجاج من جمهورية باكستان الإسلامية. أيها الجمع المبارك، إن العلاقة بين المملكة العربية السعودية وجمهورية باكستان الإسلامية علاقة راسخة ومتينة، حيث يحمل كل الطرفين في قلوبهم كل التقدير والاحترام المتبادل حكومة وشعبا. وليس ذلك فحسب، بل تتميز هذه العلاقة بفضل الله تعالى بين القيادتين للمملكة وباكستان بأنها علاقة أخوية ومتينة بقيادة سيدي الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود وسمو ولي عهده الأمين الأمير محمد بن سلمان بن عبد العزيز آل سعود حفظهم الله. أصحاب المعالي والسعادة، إن للحج مكانة عظيمة في الإسلام، حيث أنه ركن من أركان الإسلام، بل أعظم من ذلك فإن هذه الشعيرة هي مدرسة للتعلم والطاعة والاستجابة لأوامر الله تعالى وخروج المسلم من شهواته النفسية. بالإضافة إلى ذلك فإن هذه الشعيرة العظيمة تدعو إلى الترابط والتلاحم بين جميع المسلمين الذين يجتمعون من أقصى الأرض من مشارقها ومغاربها، مع تنوع لغاتهم وألوانهم وثقافاتهم وجنسياتهم، حيث تجمعهم كلمة التوحيد والإيمان بنبوة نبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم، الذي ختم الله بنبوته الرسالات، والذي أمرنا وأرشدنا وحثنا على التلاحم والترابط، حيث قال: المسلم للمسلم كالبنيان يشد بعضه بعضا. ومن خلال هذا المؤتمر نؤكد على أهمية الحج كوسيلة لنشر هذه الرسالة المباركة التي تدعو إلى السلام والمحبة والأخوة والتعاون بين الشعوب الإسلامية. أصحاب المعالي والسعادة، تلعب المملكة دائما دورا رياديا في دعم القضايا الإسلامية وخدمة المسلمين، ومن هذا المنطلق تبذل المملكة قصارى جهدها لإحلال السلام في جميع الدول الإسلامية، وعلى رأسها دولة فلسطين. وفي هذا الخصوص تبذل المملكة العربية السعودية جهودها في جميع الاتجاهات، من عقد للمؤتمرات والندوات استشعارا بأهمية توحيد الجهد بشأن ما تشهده غزة والأراضي الفلسطينية من تطورات خطيرة غير مسبوقة. كما إن المملكة العربية السعودية في طليعة الدول التي تقدم دعما إنسانيا وإغاثيا للشعب الفلسطيني، وتسعى بكل جهد إلى تحقيق حل دائم وعادل للقضية الفلسطينية. أصحاب المعالي والسعادة، إن المملكة العربية السعودية بصفتها حاضنة الأماكن المقدسة تضع في قمة أولوياتها خدمة ضيوف الرحمن وتيسير أداء مناسك الحج على أكمل وجه. وفي هذا الخصوص أطلقت المملكة العربية السعودية متمثلة في وزارة الحج والعمرة المبادرات العديدة، ومن أبرزها مبادرة طريق مكة لخدمة المعتمرين والحجاج الكرام، بهدف توفير خدمات وتسهيلات مميزة وبمعايير عالمية. إن كل هذه الجهود والنجاحات لم تكن تتحقق
لولا توفيق الله عز وجل، ثم توجيهات ودعم ومتابعة وإشراف من مقام سيدي خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز وسمو سيدي الأمير محمد بن سلمان حفظهم الله. أسأل الله أن يجزيهم خير الجزاء على كل ما يقدمونه من اهتمام من أجل الارتقاء بمستوى الخدمات المقدمة لضيوف الرحمن، متمنيا لباكستان وشعبها الشقيق الأمن والاستقرار والازدهار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.